ياك حنا رانا نخبوا صوالحنا وراهم يحفروا باغيين يعرفوا واش راك دير، فما بالك هذوك اذا حكيت لهم واش راك دير ولا واش راك تروح ولا مع من ولا شحال دخلت في النهار ولا ماشي يحسدوك. كان يسيب الخبز يقطع حالك. والله اغلب المشاكل اللي راكم فيهم فمكم ولسانكم. يا اخي بغيت تخدم احكم فمك، تزوجتي تخطي احكم فمك، دخلت مبلغ من المال احكم فمك، شريت سيارة احكم فمك، عندك علاقات مع ناس وكذا احكم فمك. والله وبالله وتالله غير اغلب التعطيلات من افواهكم. يعني انتم راكم تجيبوا العين لرواحكم، تجيبوا الحسد لنفوسكم. يا اخي عندك حسنة، عندك امر احتفظ به لنفسك، ما تحكيهش ولكن حتى ولا المقربين اليك، حتى تقضي امرك باذن الله، وبعد ذلك افصح عن امر هذا. ياك حنا رانا نخبوا صوالحنا وراهم يحفروا باغيين يعرفوا واش راك دير، فما بالك هذوك اذا حكيت لهم واش راك دير ولا واش راك تروح ولا مع من ولا شحال دخلت في النهار ولا ماشي يحسدوك. كان يسيب الخبز يقطع حالك. راهم الرزق في السماء ولا يقطع في الارض سبحان الله. وكان يسيب الدور وما يدخلوا، كسب هذه الخبزه ما تاكلهاش، وكانك اخذت له من رزقه. ولو انه كل واحد عنده رزقه، لان الرزق ممدود والاجل محدود. اروح انت ودخله في راسه بلي هذا رزق الله ويؤتيه من يشاء. سبحان الله. كثر الحسد، كثرت البغضاء، مرضى القلوب كثروا. واش نديروا؟ واش خصنا نحافظوا على انفسنا وعائلاتنا واولادنا، ما نذكروش. بنتك نجحت في الباك اسكت، جابت معدل 16 17 قول جابت 12، ما تحكيش. دوك الناس الحسد راني نعالج، راني نهضر من الحالات اللي راهم يجوني، راني نعالج حالات يندى لها الجبيل من هذا الكلام، أنه الإنسان هو يستدعي العين بنفسه، هو اللي يخلي مرضى القلوب باه يحسدوه ويبغضوه ويكرهوه على خير منهم. هذاك أعطاه ربي، انت واش دخلك؟ هذا رزق الله يؤتيه من يشاء. على هذاك عنده سيارة وانا ما عنديش، تجاوزنا الحدود حتى مع الله. واللي نحن نسأله ربي هذا على عطيت له طفل وانا طفلة، هذا على عطيت له سيارة وانا ما عطيتنيش، إنه يسأل ولا يسأل. تجاوزنا الحدود حتى مع الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما بيوش بيكم سبحان الله. هذا رزق الله، تحسبوا ربي على عطيت لهذا وهذا ما عطيتوش، واش دخلك؟ خوتي لتفادي هذا الأمر، حتى العلاقة بينك وبين الزوجة تاعك إذا كانت طيبة ما تبقاش تهدر فيها، ولا غير يحسدوك ويعينوك وتولي في مشاكل ما تعرفش هذو المشاكل أصلا من ينخلقوا. تقعد في أمان الله يطيحوا عليك. نستروا رواحنا، نستروا امورنا. الوقت يدوموندي هكذا، الوقت يتطلب هكذا سبحان الله. الجار يحسد الجار، الخو يحسد. وصلنا لواحد المرحله لا اله الا الله محمد رسول الله. حتى الانسان راهو اختزل المجتمع نهائيا واختزل البشر نهائيا. ويا ربي لا طلقوك، يا ربي لا طلقوك. انت تجبد روحك وما موراك يحفروا موراك. الزم بيتك، لا حول ولا قوه الا بالله. تحب تنجح في حياتك احكم فمك، احكم فمك واستر أمرك، ولا تحكي سرك لأيا كان، لأن كاتم سرك هو من يفضح سرك. وجميع من يقول لك سرك في بير فاعلم أن البير يشرب منه جميع الناس. أظن الرسالة وصلت. مع تحية شيخ الراقي والمعالج الباحث أبو تقي الله الجزائري.